السلام عليكم. دائما أقول أن العلمانية الغربية هي فكرة زائفة. العلمانية في الأصل هي موقف سلبي من الدين، وليست موقفا محايدا كما تدعي. موقف سلبي من الهدي الظاهر، ما بيحبوش السمت الديني. يعني مثلا قبل كورونا بشهور قليلة امتلأت الساحة الإعلامية في بعض الدول في العالم العربي، كثير من الدول امتلأت بدعوات حظر النقاب، امنعوا النقاب، امنعوا المنقبات، ونجحت للأسف بعض المؤسسات في حظر النقاب، وقبلها كان في دول أوروبية كتير بتحظر النقاب تماما. بلد زي فرنسا لو واحدة لبست نقاب ملزمة بدفع 3000 جنيه مصري، تدفع غرامة 150 يورو، وتعلم بعض الدروس في المواطنة. فالعلمانية عندها مشكلة نفسية مع الهدي الظاهر، وحتى يقنع دعاة العلمانية العرب الناس بحظر النقاب كانوا بيقولوا لهم احنا ما نعرفش مين اللي بيتستر خلف النقاب، لا نعرف من يتستر خلف النقاب. مش عاوزين يعترفوا انهم بيكرهوا من يستعلن بدينه. دي طبيعة العلمانية. العلمانية نفس منهج ابو جهل وابو لهب. كفار قريش كانوا بيكرهوا اللي بيستعلن بدينه. عاوز تعبد ربنا اعبده كما تحب لكن في بيتك. ده منهج الجاهلية العلمانية الاول ايام كفار قريش، وهو نفس منهج الجاهلية العلمانية الثانية الذي يحياه الغرب هذه الأيام. العلمانية قديما وحديثا تقوم على نفس الفكرة: اعبد الله كما تحب لكن في بيتك. لا نريد أي مظهر تديني، مش عاوزين مصطلحات دينية، مش عاوزين مضامين دينية في الثقافة ولا في التعليم ولا في الشارع. نقرأ سويا هذا الحديث العجيب في البخاري. تقول عائشة رضي الله عنها: لما ابتلي المسلمون خرج أبو بكر مهاجرا نحو أرض الحبشة. أبو بكر رضي الله عنه حب يهاجر للحبشة، حتى إذا بلغ برك الغماد لقيه ابن الدغنة، فقال: أين تريد يا أبا بكر؟ أنت رايح فين؟ قال أبو بكر: أخرجني قومي فأريد أن أسيح في الأرض وأعبد ربي، عاوز أعبد ربنا براحتي. قال ابن الدغنة: فإن مثلك لا يخرج ولا يخرج، مش أنت اللي تهاجر، إنك تكسب المعدوم وتصل الرحم وتحمل الكل وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق، فأنا لك جار، ارجع واعبد ربك ببلدك، محدش هيقدر يكلمك. فرجع وارتحل معه ابن الدغنة، فطاف ابن الدغنة عشية في أشراف قريش، قال لهم: إن أبا بكر لا يخرج مثله ولا يخرج. لم تكذب قريش جوار ابن الدغنة، وقالوا لابن الدغنة: مر أبا بكر فليعبد ربه في داره، فليصلي فيها وليقرأ ما شاء. يعبد الله في بيته كما يحب، محدش هيجي عنده. لكن إسلام الهدي الظاهر، إسلام الدعوة إلى الله، الإسلام الذي يدخل في كل كبيرة وصغيرة في حياتك، ده إحنا مش عايزينه. إحنا عاوزين إسلام زي بتاع البوذيين كده، تقعد تمارس يوجا نص ساعة وبعد كده زيك زينا. عاوزين إسلام مجرد طقوس، وهذا الإسلام الذي يريده الغرب. يريدون تبويذ الإسلام لو صح الاشتقاق. أما الإسلام العملي فلا. دعونا نكمل الحديث. مر أبا بكر فليعبد ربه في داره، فليصلي فيها وليقرأ ما شاء، ولا يؤذين بذلك، ولا يستعلن به. لا يستعلن، علمانية جاهلية أولى. فإنا نخشى أن يفتن نساءنا وأبناءنا. فقال ذلك ابن الدغنة لأبي بكر، فلبث أبو بكر بذلك يعبد ربه في داره، ولا يستعلن بصلاته، ولا يقرأ في غير داره. ثم بدا لأبي بكر فابتنى مسجدا بفناء داره، وكان يصلي فيه ويقرأ القرآن، فينقذف عليه نساء المشركين وأبناؤهم، يزدحموا حول داره وهم يعجبون منه وينظرون إليه. وكان أبو بكر رجلا بكاء لا يملك عينيه إذا قرأ القرآن، وأفزع ذلك أشراف قريش من المشركين، فأرسلوا إلى ابن الدغنة فقدم عليهم فقالوا: إنا كنا أجرنا أبا بكر بجوارك على أن يعبد ربه في داره، فقد جاوز ذلك، اتخطى الحدود، فابتنى مسجدا فأعلن بالصلاة والقراءة فيه. احنا مش اتفقنا يا ابن الدغنة ان ابو بكر يصلي في بيته زي ما هو عاوز، بس لا يعلن مظاهر دينه على الملأ؟ وإنا قد خشينا أن يفتن نساءنا وأبناءنا فانهه، فإن أحب أن يقتصر على أن يعبد ربه في داره فعل، وإن أبى إلا أن يعلن بذلك فسله أن يرد إليك ذمتك، فإنا قد كرهنا أن نخفرك ولسنا مقرين. ركزوا جدا، ولسنا مقرين لأبي بكر الاستعلان. هذه الكلمات الثلاث هي منهج أي مشروع علماني تقريبا. ولسنا مقرين لأبي بكر الاستعلان، لا نقر لصاحب الدين أن يستعلن بهديه الظاهر،
أن يستعلن بسمته الديني. هذه هي العلمانية بحرفها ورسمها. قالت عائشة: فأتى ابن الدغن إلى أبي بكر فقال: قد علمت الذي عقدت لك عليه، فإما أن تقتصر على ذلك، وإما أن ترجع إلي ذمتي، فإني لا أحب أن تسمع العرب أني أخفرت في رجل عقدت له. فقال أبو بكر: فإني أرد إليك جوارك وأرضى بجوار الله عز وجل. فده منهج العلمانية عبر العصور. لسنا مقرين لأي مؤمن الاستعلان. اعبد الله كما تحب لكن في بيتك. النقاب استعلان، الهدي الظاهر استعلان، الدعوة إلى الله سبحانه استعلان، أن يكون الإسلام منهج حياة استعلان. كل الديانات على وجه الأرض النهاردة مسختها العلمانية، حصرتها العلمانية تماما، ولم يبق لها مكان إلا داخل دور العبادة. الإسلام هو آخر حائط صد في وجه العلمانية، والعلمانية الغربية النهاردة فاهمين كده ويعرفون هذا التحدي وشغالين على هذا التحدي. وعشان كده لازم أبنائنا يعرفوا إيه هي فكرة العلمانية. العلمانية عايزة إيه مننا؟ المشكلة إن دعاة العلمانية العرب بيستغلوا موضوع التقدم المادي في الغرب، وبيستخدموا هذه الفكرة في إغراء الناس بالعلمانية. فلازم نكون فاهمين كويس الفرق بين التقدم المادي والتقدم الروحي، وإن الغرب بالفعل عنده تقدم مادي، لكن على المستوى الروحي فهو متخلف، يعيش نفس الجاهلية الأولى بنفس تفسخها وترديها، جاهلية الانغماس في الدنيا كالبهيمة التي تلتهم العشب ولا ترفع أعناقها إلا لتعود له مرة أخرى، ليست مهمومة بلقاء الله، ولا تفكر في خالق ولا نبي ولا وحي، لا تفكر في بعث ولا حساب ولا عذاب، لا تفكر إطلاقا في أي مستقبل أخروي. المهم عندهم التقدم المادي والإشباع المادي، والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام. فالتقدم المادي لو لم يتزكى بالوحي الإلهي فلا فرق بينه وبين الجاهلية الأولى. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها. أهل الجاهليات الأولى كان عندهم تقدم مادي كبير، لكن هذا التقدم لما لم يتزكى بالوحي لم يغن عنهم من الله شيئا، وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فلابد أن يقترن التقدم المادي بتقدم روحي، لابد أن ترتفع إيمانيا، لابد أن يكون هناك مركزية للإيمان وليست المركزية للتقدم المادي أو الحضاري. فعندما يكون التقدم المادي هو مركز الحياة وهو هدف الإنسان وهو غايته، ساعتها ينسى آخرته، فيبدأ لا إراديا يظهر هذا الخطاب العلماني وكراهية استعلان الدين. وعلشان يرضي الناس مش هيقول لهم صراحة أنا مش بحب أي سمت ديني، لكن هيقول لهم أنا بخاف إن حد يتستر بهذا النقاب. وأنا أركز على هذا المثال لأنه بيبين قد إيه إن العلمانية زائفة. بعد بلاء الكورونا وبعد ما أصبحت الكمامة إلزامية في أغلب دول العالم، اختفى من الخطاب العلماني موضوع الخوف من تغطية الوجه. لن تسمعوا كلمة واحدة ضد الكمامة من أي حد من بتوع حظر النقاب. الكلام ده ما عادش ينفع، وعشان كده اختفت دعوات حظر النقاب. والآن دعاة العلمانية هيخجلوا إنهم يعملوا دعوات لحظر النقاب في هذه الظروف، لأن الناس شايفين إن النقاب عملي جدا في هذه الظروف، حاجة بتستر أغلب الوجه، بتكون أكتر من طبقة، والأهم من كل هذا حل عملي وبسيط ما بيعملش مشاكل الكمامة المقرفة، مشاكل تقرحات الأذن والخد والأنف، ما بيعملش النقاب هذه المشاكل. ولولا أنه مظهر إسلامي لا أستبعد إنهم كانوا هيفرضوه بالاسم. ومنظمة الصحة العالمية طلعت من أيام بيان بجواز استعمال أي كمامة قماشية، فما ينفعش في هذه الظروف إنهم يكملوا في دعوات حظر النقاب. فالشاهد من هذا الكلام إن العلمانية في أصلها فكرة زائفة، وكل هدفها إنها تبعد أي مظهر ديني عن الحياة العامة. مش عاوزين من يذكرهم بالله، المركزية عندهم هي المادة والمادة فحسب. فلازم نفهم هذا الخطاب العلماني جيدا، ونفهم ليه هم بيحاربوا السمت الديني الظاهر. للأسف بعض الناس تأثروا بالخطاب العلماني اللي دايما بيقدم أصحاب السمت الديني الظاهر بصورة نمطية استهزائية. وأقول لهؤلاء احذروا أن تكرهوا شيئا
مما أنزل الله عز وجل. قال ربنا سبحانه: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. فكراهية شيء مما شرع الله عز وجل يحبط العمل. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. فالمسلم والمسلمة ملزمون بالسمع والطاعة لكل أمر إلهي. إياك أن تسخر من شيء من شرعه سبحانه. فمن يستعلن بدينه هو بيعمل دعوة صامتة إلى الله. اللي بيستعلن بدينه من غير ما يتكلم هو بيعمل دعوة صامتة إلى الله سبحانه. عندما أرى شخصا صالحا مجرد ما أشوفه بيفكرني إن المفروض أمشي صح، دعوة صامتة من غير ما يتكلم. وده اللي بيجنن العلمانية. فكفار قريش لم يحتملوا أن يروا أبا بكر يصلي. العلمانية لأنها زائفة ولأنها جبانة بتخاف حتى من الدعوة الصامتة إلى الله، بتخاف من المآذن، بتخاف من اللحية، بتخاف من النقاب. العلمانية كل همها مركزية الدنيا، عاوزين الناس يكونوا عبارة عن كائنات نمطية استهلاكية، تأكل وتعمل وتستهلك وتستمتع وتنام. النموذج العلماني المثالي نموذج المصنع، السوق، المنزل. وانت كإنسان بتلف في هذا المثلث، مش عاوزين أي أبعاد أخرى في حياتك. عالم بارد أحادي سطحي يفقد فيه الإنسان معناه الإنساني. ده هو النموذج اللي بيحاول الغرب أن يرسخه الآن في كل بلاد العالم، بينفق من أجل ترسيخه المليارات. هذا النموذج المصنع، السوق، المنزل هو أكبر تحدي يواجه المسلمين اليوم. تحدي الإسلام الطقوسي الذي يريده الغرب، تحدي تبويذ الإسلام، جعل الإسلام بوذية جديدة. الغريبة إن في قلة في الغرب فاهمين إلى أين سيؤدي هذا النموذج. نموذج المصنع، السوق، المنزل ده نموذج بيدمر الإنسان، يغريه بالانتحار. الحياة لم يعد لها معنى، لم يعد لها بعد روحي. أنت بهذا النموذج لم تستطع أن تفهم الإنسان، لم تستطع أن تجيب عن معنى الإنسان وعن غاية الإنسان في هذه الحياة. فهذا النموذج بيدمر الإنسان حرفيا، بيحوله إلى كلب على حد تعبير فرانسيس فوكوياما. فوكوياما بيقول إن الإنسان في النموذج العلماني، في هذا النموذج بيتحول إلى كلب يراد منه أن يأكل وينام، تشتغل وتاكل وتنام. فوكوياما أيضا يقول بالحرف: أليس الإنسان الكامل؟ الإنسان الكامل في كتابه بيعني به الإنسان اللي حقق هذا النموذج، المصنع، السوق، المنزل. بيقول: أليس الإنسان الكامل في هذه الصيغة هو كائن فج جدير بالاحتقار؟ يضيع معنى الإنسان حين يتمركز حول المادة. هذا النموذج يدخل الإنسان إلى القفص الحديدي على حد تعبير ماكس فيبر. يصبح الإنسان في هذا العالم ببعد واحد على حد تعبير مركوزة. طبعا العلماني العربي لا هو عارف فيبر ولا مركوزة ولا كل هذه الأمور. هو كل موضوعه أن ينفذ أجندة الإسلام الطقوسي الذي يريده الغرب لا أكثر، ولا يعرف أغلبهم أصلا إشكالات العلمانية ولا المشاكل التي بدأ يلمسها الغرب من هذا النموذج. ارتفاع معدلات الانتحار، انتشار العدمية والعبثية، ارتفاع معدلات الجريمة، شعور الإنسان بأنه أصبح كالآلة. فمهمة الشاب المسلم النهاردة أنه يطور أدواته المعرفية حتى يستطيع تفكيك هذا الطرح العلماني، ويبدأ يكشف هذه الأجندة الغربية التي يعمل عليها دعاة العلمانية العرب. وأنا أوصيكم بكتاب العقلية الليبرالية، كتاب من أجمل الكتب كمدخل في هذا الباب. رابط الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو، وهو للشيخ عبد العزيز الطريفي حفظه الله. بعدها تقرأوا كل كتب إبراهيم السكران، هتلاقوا روابط لبعض كتبه في وصف الفيديو. استغلوا أوقاتكم في العلم النافع والعمل الصالح. أصلحنا الله وإياكم، والسلام عليكم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. إلهي واسع الكرم
ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر